فرحانين بالمنتخب ديالنا، شرفونا الزراس المغرب كامل والعرب كاملين، وجينا حتى حنا باش نشجعوهم ونفرحوا معاهم. حنا فرحانين بهم. وعاش المغرب. جياش جياش بونو حكيمي بونو. اول حاجه كنحيي المنتخب المغربي على هذا الفوز اللي فرحنا وفرح الشعب المغربي وفرح جلاله الملك وفرح كبار وصغار نساء ورجال. الحمد لله حنا فرحانين، ودابا جينا هنايا باش نشجعوا الفريق الوطني المغربي. وديما مغرب. صلاة وسلام على رسول الله إلى جاء إلى سيدنا محمد. الله معاه الجال العالي. احنا فرحانين بزاف لهذا الاحتفال الوطني، وكنتمناو ان شاء الله ديما المغرب يبقى رافع الراس ديال البلاد. وحنا فرحانين بزاف وكنساينوهم وكنشجعوهم ديما، تبارك الله عليهم الله يحفظهم. On est très content de l'arrivée de nos joueurs, on les attend avec impatience. Vive le Maroc, Allah al watan al malik. فرحانين بزاف بالمنتخب والاداء اللي ادى في كاس العالم، والله ينصرهم والله يحفظهم. وعاش الملك وعاش المغرب وديما مغرب. الصراحه نشجع المنتخب حيت رفعوا لنا راسنا في قطر ويستاهلوا اننا نجيو ونشجعوهم، وكنتمنى لهم التوفيق. وعاش الملك. الحب ديالنا للمنتخب الوطني، وحنا كنحماق وكنحماقوا على المغرب، وحمروا لنا وجهنا قدام العرب كاملين وقدام العالم كامل، وديما مغرب. الحمد لله حيت حنا اليوم كاين هنا، كيف خسرنا كيف ربحنا، الحمد لله ديما مغرب. الله الوطن الملك. حنا هنايا باش نشاركوا الفرحه ديالنا مع المنتخب الوطني، الفريق الشاب اللي عطى الكثير واللي بنى واحد الملحمه تاريخيه كبيره وعرف بالثقافه ديالنا للدول العالميه، وانه فريق شاب وكنفتخروا بالاطار الوطني الشاب وليد الكرايي. وكنتمنى باش تعطى الفرص لبعض الشباب، لان عندنا مهندسين وعندنا اطباء، لانهم يزيدوا بالمغرب القدام. وفيف لو ماروك. ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس باش يوصلك جديد الفيديوهات من هسبريس.